مو انا اليصير شلون ما تريد، ولا انا اليذل نفسه بمواعيد. اذا مرات اسامح مو ضعف هاي، ترى طباع القلب مو كيفه تعويد. اغلس ما اعاتب بعض الامرار، لان ادري العتب بالمات شي يفيد. واذا قلت لك احبك بيها غلطان، لان كانت بداية ومرحلة عيد. بلف طيحة الشاطر هيك الامثال، على كيفك يا عمي تريض وهيد. تصح مرات زلة بلا قصد هيك، ومثل ما صح رياء تصح جاويد. تعال اخذ الصور لا باكر تقول ساومني وصور بجفة تهديد. انا المو مالي بعده شو عندي وياه، مو سيد نعم بس انطب الايد. ليخون العشرة ما له حكاية وياي، وبعد ما عندي طاقة وبالحكي نعيد، بعد ما عندي طاقة وبالحكي نعيد.